لك شغالة بعد الله. مرحبا. أهلين. شلونكم؟ تمام الحمد لله. شو أخباركم؟ تمام، انت كيفك؟ والله الحمد لله، بنشكر الله على كل حال. اي والله الحمد لله. اي والله. حضرتك من وين؟ أنا من حرستا البصل. ايوه تشرفنا. اي والله. مين حضرتك؟ ايه. انا مرام. مرام؟ اي مرام؟ انا مرام بنت اختك. بنت اختي؟ ليش انا عندي اخت؟ طبعا عندك اخت، شو نسيتيها فوزية؟ والله نسيت، اخ اخ بنتي، والله نسيت الدنيا كلها. الله وكيلك، اهلي عايشين بعاد عني، واخواتي عايشين بالشام، وانا عايشة بسامسام. اي والله، هاي سامسام حرستها الحمد لله، ما فيها صفيانة، حرستها حجر على حجر الحمد لله. كل البيوت انسرقت الحمد لله، وكل البيوت وقعت الحمد لله. اي والله، اي والله الحمد لله. انا مات جوزي الاولاني، ومات لي 6 شباب و4 بنات، وما صفيانة راسي، صفيانة بإمع راسي، الله وكيلك بهالغوطة. ايوه الحمد لله انك اي والله الحمد لله. اي والله احسن شغلة بالكون صارت الحمد لله. انت صارك عايشة. اي والله الحمد لله، الله يديم علي هالصحة والعافية والقوة بجاه محمد. وهالجمال كله من وين ما شاء الله؟ والله فشلتيني تقبري عظامي. اي والله. انا على طول بستعمل كريمات عشان احافظ على البشره، شيتي مني. اي والله انه جمالك مو طبيعي. لانه عندي عدسات الحمد لله، وعلى طول على طول بحافظ على شفايفي، بدهنهم بزيت اللوز المر مشان على طول يضلوا حلوين. شو بتدهنيهم؟ زيت اللوز المر. ليش بتضحكي علي لك بنتي؟ ليش عم تضحكي علي؟ والله عم بضحك. شوفي بكره صرت تصلي لعمري، شوفي قديش عمري، قديش رح يصير فيكي، تشوفي التجاعيد، كل وحده كل جلده تطوي على اختها الثانيه وبتنام فوقها. قديش تحطوا لي عمر هلا انت؟ 10 10 20. 10 20؟ حطيهم بجوبتك هدول. هلا انا عمري هي سنتي 92 سنة.